Dua upon concerning the Azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول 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 الله. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. صدقت وبررت. صدقت وبررت. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر.